طلع اللي يطلع واحد فيه الايكو فيه واحد التعليق خلي عنده الصوت سليم فيه الايكو فيه كل شيء شنطر ايكو فعلا وكيغني مرتاح فهمتي كيغني مرتاح يعني كتعرف الصوت ديالك توظف في شي عمل اخر ماشي داكشي مخير يتفاهموا عليك كتقول له هذاك هو هذاك شوف تفرق مع من لقمة الطريق وسجاي لا حيل ولا رحيل ايدي وترجاي قبلت الطريق وتتجاي لا حنين ولا رحيم ادعي وترجاي
الولد فريدة هات الوقت جديدة طلعت وحدونات جديدة هاو على